ندر الله امرأ سمع مقالتي فوآها فأداها كما سمعها. فرب حامل فقه ليس بفقيه، فرب حامل فقه إلى من هو أفقه منه. ويقول صلوات الله وسلامه عليه: يحمل هذا العلم من كل خلف عدوله، ينفون عنه تحريف الغالين وانتحال المبطلين وتأويل الجاهلين. ثم أما بعد، ونحن بحمد الله وعونه في مجلسنا لقراءة كتاب الأوائل السنبلية للسيد الفقيه المحدث المسند الإمام محمد سعيد بن محمد الفقيه السنبل المحلاتي القرشي الأمري المكي، بسندنا المتصل إليه عن شيخنا الشريف إبراهيم سالم الحسيني متاه الله بالصحة والعافية، وهو عن شيخه محمد ياسين بن عيسى الفاداني، وهو عن شيخه أيدروس بن سالم البار، وهو عن شيخه الحبيب محمد بن حسين الحبشي، وهو عن والده محمد حسين الحبشي، وهو عن شيخه المحدث وهو عبد الكريم بن الطار، وهو كذلك عن شيخه الفقيه الحنفي محمد طاهر بن محمد سعيد سنبل، وهو عن والده يحدثنا بسنده المتصل. وقال: وبسند المتقدم إلى أبي بكر أحمد بن الحسين البيهقي في دلائل النبوة. قال: أخبرنا أبو عبد الله الحافظ قال: حدثنا أبو العباس محمد بن يعقوب قال: حدثنا العباس بن محمد الدوري. وبسنده إليه قال: أخبرنا أبو بكر أحمد بن الحسن القاضي قال: حدثنا أبو علي حامد بن محمد الحروي قال: حدثنا محمد بن يونس قال: حدثنا عثمان بن عمر قال: حدثنا شعبة عن أبي جعفر الخطمي قال: سمعت أمارة بن خزيمة بن ثابت يحدث عن عثمان بن حنيف أن رجلا دريرا أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: ادعوا الله لي أن يعافيني. فقال: إن شئت أخرت ذلك وهو خير لك، وإن شئت دعوت الله. قال: فادعه. في رواية: فادعه يا رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. قال: فأمره أن يتوضأ ويحسن الوضوء ويصلي ركعتين ويدعو بهذا الدعاء: اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك محمد صلى الله عليه وسلم نبي الرحمة، يا محمد إني أتوجه بك إلى ربي في حاجتي فيقضيها لي، اللهم فشفئه في. فهنا يقول لك: يا محمد إني أتوجه بك إلى ربي في حاجتي فيقضيها لي، وروي فيقضيها لي اللهم فشفئه في. وهذا هو التوسل بعينه، وهذا حديث صحيح، وهذا يعلمنا التوسل بالنبي صلى الله عليه وسلم: اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك محمد صلى الله عليه وسلم نبي الرحمة أو نبي الرحمة. فتجد من يحرم التوسل به صلى الله عليه وسلم، والتوسل به في حياته هذا متفق عليه. والذي قال بعدم التوسل به بعد الوفاة هو ابن تيمية، وكالفه كثير من العلماء وتم الرد عليه. زاد محمد بن يونس في رواية: فقام وقد أبصر، أي هذا الرجل بعدما دعا بهذا الدعاء بتوسله بالنبي الرحمة فقام وقد أبصر. وبسند المتقدم إلى أبي أوان في مستخرجه على صحيح مسلم قال رحمه الله: حدثنا علي بن حرب وزكريا بن يحيى بن أسد وعبد السلام بن أبي فروة النسيبي قالوا: حدثنا سفيان بن عيينة عن زياد بن إلاقاء قال: سمعت جريرا رضي الله عنه يقول: بايعت رسول الله صلى الله عليه وسلم على النصح لكل مسلم فأنا لكم ناسه. فتجد في الرواية: فأنا لكم ناسه أمين، وهذه الرواية هي أصح: بايعت رسول الله صلى الله عليه وسلم على النصح لكل مسلم فأنا لكم ناسه. وكان سيدنا جرير رضي الله تعالى عنه مرة أمر مولاه أن يشتري له فرسا ب3 دراهم
وبدأ يزيد فيه يقول: ففرسك أغلى من ذلك، يقول ب4، فرسك أغلى من ذلك ب5، حتى أوصله إلى 800 درهم. ثم في الأخير تعجب الناس وقال لهم: فوالله إني بايعت رسول الله صلى الله عليه وسلم على النصح لكل مسلم. الله. وبه إليه بسند المتقدم إلى أبي عبد الله محمد بن حبان التميمي لكتابه المسمى بالتقاسيم والأنواع. قال في أوله، وهو من أهم كتب الحديثية، التقاسيم والأنواع لابن حبان، ولكنه يعني صعب في الوصول إلى ما يريده المحدث، لأن الكتاب جعله على تبويب عجيب فريد، حتى جاء واحد من العلماء وهو الأمير أبو الحسن علي بن بلبان، وهو ألف كتابا وسماه الإحسان، فأمل له على ترتيب في تقريب صحيح ابن حبان. فالذي يريد ابن حبان الآن ممكن يعتمد على كتاب الإحسان لا على كتاب التقاسيم والأنواع. تمام. قال: أخبرنا الحسن بن سفيان قال حدثنا محمد بن أبي بكر المقدمي قال حدثنا عباد بن عباد قال حدثنا أبو جمرة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قدم وفد القيس، هنا قدم وفد عبد القيس، قدم وفد القيس، قدم وفد عبد القيس. والرواية التي تقول قدم وفد القيس هي بمعنى قدم وفد عبد القيس. هذا الوفود الذين وفدوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم. فبدأ الوفود بجملة عامة من سنة 8 من الحجرة. سنة 8 من الحجرة وفد على رسول الله صلى الله عليه وسلم وفود من القبائل، وفود من البلدان الشتى، فوصل عددهم ما يزيد على 69 وفدا وفدوا على خير الخلق صلى الله عليه وسلم بالمدينة. وأحيانا قبل الوصول إليه صلى الله عليه وسلم يرسل أحدا من الصحابة إلى بلد معين، مثلا كنجران. قبل وصولهم إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم أرسل إليهم خالد بن وليد، وأرسل إليهم معاذ بن جبل، وأرسل إليهم سيدنا علي كرم الله وجهه، وهكذا. وفد عبد القيس قبل وصولهم إليه صلى الله عليه وسلم أرسل إليهم سيدنا علي، وهكذا. تجد أنه صلى الله عليه وسلم قام بإرسال صحابته إلى البلدان وإلى القرى. فدي هي بداية لحجر أساس لوضع حجر الأساس في الانطلاق لدعوة دين الإسلام إلى البلدان، لبداية سنة 8 من الحجرة. فالرسول صلى الله عليه وسلم إذا أرسل رسولا إلى بلد، فأهم ما يأتيه من الرسالة التي يحملها أن أعلمهم دينهم. أيوة، أن أعلمهم دينهم. فخالد بن وليد أول ما وصل إلى نجران بدأ يعلمهم ضروريات الدين، من الوضوء، من قراءة الفاتحة، من قراءة السور، وهكذا، وكيف يكون الصلاة، وهكذا. فهذا ما يبدأ به من وصل إلى تلكم البلاد. ثم بعد ذلك يأتون إلى المدينة فيبايعون رسول الله صلى الله عليه وسلم، ومن ضمنهم وفد عبد القيس هؤلاء. السيرة النبوية عظيمة، السيرة النبوية عظيمة كبيرة واسعة. ومن ضمن الحلقة المفقودة من السيرة الآن البيان عن الوفود. البيان عن الوفود. ممكن تجد بيان عن الهجرة، تجد بيان عن الغزوات، بيان عن كذا، لكن البيان عن الوفود، عدد الوفود الذين وفدوا على سيد الخلق، وماذا حصل وكيف حصل، وهكذا. فلذلك علينا أن نهتم بهذا الجانب من الحجة. سيدنا الشيخ ضياء الأمة محمد كرم شاه الأزهري هو كتب سيرة النبي في 7 مجلدات، ضياء النبي، وقد خص بابا لعام الوفود وذكر فيه كل وفد وأحواله. كان كتاب بالعربي.
هذا كتاب باللغة الأردية ولكن ترجم الآن إلى العربية، سيطبع قريبا. هذا يكون جميل والله إن شاء الله. فسيد الدكتور يقول مولانا ضياء الأمة رحمه الله تبارك وتعالى وقدس الله سره، وألف، أنتم تعرفون لعلكم قرأتم نعم ضياء النبي صلى الله عليه وسلم بعدما ألف في ضياء التفسير. نعم ضياء القرآن. ضياء القرآن، وضياء القرآن هو يعمل ماذا؟ ضياء القرآن 5 مجلدات تفسير القرآن الكريم ما شاء الله، تفسير مفصل وحتى يأتي بأقوال الأئمة في كل آية ثم يرجح ما يرى عنده وهكذا. ما شاء الله تفسير رائع جدا ومقبول في الأوساط اللغة الأردية، وأيضا ترجم إلى اللغة العربية وطبع باللغة الإنجليزية في إنجلترا في 5 مجلدات. نعم. فدكتور يخبرنا بأن في كتاب الضياء كان هنالك الشيخ خصص بابا يتحدث عن الوفود الذين وفدوا على سيد الخلق، فهذا أهم باب من أبواب السيرة، يعني طبعا. أن تعرف عدد الوفود وكيف وفدوا ومن وقبل الوفود من أرسلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم إليهم وهكذا. وهذا يعلمك ثقافة الصحابة ويعلمك كيف تقدر أن تتعامل مع الناس وبالدعوة. قدم وفد عبد القيس على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالوا يا رسول الله إن هذا الحي من ربيعة قد حالت بيننا وبينك كفار مدراء ولا نخلص إليك إلا في شهر حرام، أي لا نقدر الوصول إليك إلا في شهر حرام. وشهر الحرام هنا بمعنى شهر رجب. الشهر الحرام هنا معناها إيه؟ شهر رجب. ومدر هي قبيلة عربية فكانت تؤزم شهر رجب حتى أضيفت الرجب إليه، يقال إليهم يقال له رجب مدر، رجب مدر. فمن شدة اهتمامهم بها قال وبيننا وبينك كفار مدر ولا نخلص إليك إلا في شهر حرام فمرنا بأمر نعمل به وندعو إليه من وراءنا قال آمركم ب4: الإيمان بالله، وتجد تقرأ الإيمان بالله آمركم ب4: الإيمان بالله شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وأن تؤدوا خمس ما غنمتم وأنهاكم عن الدباء والهنتم والنقير والمقير. الدباء هي القرع اليابس، عندكم ما معنى القرع؟ نعم هذا نحن نقول قدو. القرع حتى عندكم باللغة القرع. فالعرب زمانا كانت تجد قردا يابسا ثم تحفر ما فيه حتى يكون على شكل كأس فيخمرون فيه يقولون كاسة باللغة الأردية. يتطبع الفقير في يده ويتسول كاسة. ففي القرع هذا العرب زمانا كانت تعصر عصير، أي ينتبزون فيه الانتباز، العنب أو التمر أو غيره من الأشياء. الانتباز يكون من هذا، إما من التمر وإما من العنب وهكذا، ينتبزونه. ولو أدخلوه وانتبزوه في داخل القرع أي الدباء يسرع في التخمير ويكون له شدة، فأحيانا الإنسان لو شربه يسكر يكون كالخمر يعني. فلذلك يعني كان नबीज़ التمر। ये फरमा रहे हैं कि वो ये जो लिखा हुआ है ना जी अद्दुब्बा, तो ये कद्दू था और उसको बर्तन टाइप एक बना लेते थे और उसमें फिर जो नबीज़ तमर है उसको डालते थे। हालांकि नबीज़ पहले तो मुस्किर नहीं होती, लेकिन वो बर्तन इस किस्म का था कि उसमें वो नशा की तरह हो जाती और
जो पीता फिर उस पर नशा तारी हो जाता है। इसलिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन 4 किस्म के बर्तनों से मना फरमाया जो शराब के लिए इस्तेमाल होते। فالدباء هي كان على هذا، والحنتم هي الجرة الخضراء، والنقير بعضهم يبحثون عن أماكن النخل فيحفرون تحتها فينتبذون فيه فيسمى النقير. وأما المقير فهي المزفة، أي المطلي بالزفت، أي ممكن كأس من الطين لكن هو مزفت بالمطلي، أي مطلي بالمزفة عفوا، فيخمرون أو ينتبذون فيه، فهذا يسبب في الإسكار فيكون كالخمر. فهنا صلى الله عليه وسلم قال وأنهاكم عن الدباء والحنتم والنقير والمقير، 4 أشياء: وأنهاكم عن الدباء والحنتم والنقير والمقير. فالتحريم ليس في الأسماء، الرسول صلى الله عليه وسلم لم يحرم كأس الدباء ولا حرم كأس النقير ولا الحنتم، لا، إنما كان القصد هنا تحريم ما ينتبذ فيه، أيوة، وليس الكأس بعينه. لعل الكلام واضح. مثلا لو واحد أخذ الدباء وجعل فيها الماء وشرب ليس هنالك حرمة، لكن الانتباذ فيه هو الحرام. الانتباذ في تلكم الأشياء حرام لأنها تسبب في الإسكار. هذا الدباء والحنتم والنقير والمقير. مولانا هذا الدباء يستخدم عندنا في البيئة الباكستانية أو الهندية، يستخدمونه في آلة الموسيقى يركبونه وهكذا، يعني يخرج منه الصوت. نعم، هناك في عود وهو يعني بالموسيقى يستخدمونه. لكن ينتبذون فيه؟ لا لا. فلعل الكلام واضح. وبه إليه قال بسند المتقدم إلى الحافظ الحجة الحاكم أبي عبد الله في كتاب الإيمان. आखिरी 4 हदीस रह गई हैं, पूरे गौर से ये 39 पे इस वक्त पहुंचे हुए हैं जी। هو أوله أخبرنا أبو محمد عبد الله بن محمد بن إسحاق الخزاعي بمكة قال أخبرنا عبد الله بن أحمد بن أبي ميسرة قال حدثنا عبد الله بن يزيد المقري قال حدثنا سعيد بن أبي أيوب قال حدثني ابن عجلان عن القعقاع بن حكيم عن أبي صالح عن أبي هريرة. أبو صالح هنا أبو صالح السمان رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا. وبه إليه قال بسند المتقدم إلى أبي عبد الله محمد بن إسحاق بن خزيمة في صحيحه قال حدثنا عبد الوارث عبد الصمد بن عبد الوارث قال حدثني أبي قال حدثنا حسين المعلم عبد الله بن بريدة أن عبد الله المزني رضي الله عنه حدثه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى قبل المغرب ركعتين ثم قال صلوا قبل المغرب ركعتين ثم قال في الثالثة لمن شاء خشي أن يحسبها الناس سنة. هنا تجد خشي أن يحسبها الناس سنة، وفي الرواية أن تتخذها الناس سنة. خشي أن تتخذها الناس سنة، فهي ركعتان قبل المغرب. وما رأيكم عند الأحناف؟ لا يجوز. وإن المالكية لا يجوز، وإن الأحناف لا يجوز، والشافعية تصلي ركعتين قبل الفجر. وما دليل الأحناف وما دليل المالكية في المنع من الصلاة ركعتين؟ هذا الحديث هو الدليل. خشي أن يتخذها الناس سنة. ولكن في البخاري لا تجد هذه الزيادة. في البخاري أمر الرسول صلى الله عليه وسلم قال صلوا ركعتين قبل المغرب، ثم في الثانية صلوا ركعتين قبل المغرب لمن شاء، خلاص. لكن هنا عند ابن خزيمة وهناك زيادة خشي أن يحسبها الناس سنة، لذلك قال لمن شاء، ثم خلاص كأنه الرسول صلى الله عليه وسلم أراد أن يمسك الأمر الأول. خشي أن يتخذها الناس أن يحسبها الناس
سنة. ومرة مالكية كانت تشدد في هذا، في المدينة ناس يصلون المغرب، يصلون ركعتين قبل المغرب، فمالك كان يشدد حتى كان بعض الناس يضربون المصلين في الصوت، يسحبون المساجد إذا رأوك تصلي قبل المغرب يضربوك. كيف؟ فمر مالك في المسجد ينتظر المغرب وهو واقف في المسجد النبي صلى الله عليه وسلم، فجاء غلام صغير وهو يراه يقول يا مالك يا أبا عبد الله ألا تركع؟ أنت واقف ليه؟ ألا تركع؟ يعني الأحسن من الوقوف ده تصلي ركعتين يا مالك، أنت واقف من زمان ليه؟ صلي ركعتين أحسن من الوقوف. فقال مالك الله أكبر فصلى ركعتين وكان يحرم ذلك. فلما فرغ من صلاته جاءه الناس يا مالك تحرم الصلاة ركعتين وتكرهها قبل المغرب وأنت تسليها. والله أنا كنت واقفا في المسجد ما كان قصدي أن أسليها، لكن جاء غلام فقال لي يا أبا عبد الله ألا تركع ركعتين، فكنت أخاف أن أبعث يوم القيامة ممن يقال له وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون. الله. ولذلك أنا صليت ركعتين حتى لا أكون ممن قال الله عز وجل في حقهم وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون. فالغلام قال ألا تركع؟ فركعت، لكن أنا ركعت في وقت لا يجوز فيه الصلاة إن في مذهبي، ومع ذلك صلى مالك وكذلك الأحناف. وفي قضية أصولية، هذا لا تتعلق بالحديث إنما تتعلق بأصول الفقه. فعند الأصوليين هناك شيء اسمه حكم التكليف. فأحكام التكليف خمسة: الواجب والمندوب والحرام والمكروه ثم ماذا؟ ثم المباح. أليس أمر كذلك؟ عندنا 7 الأحناف. أيوة السبع هي خمسة، هي لكن يأخذون منها فقط. يقولون الفرض يعني الواجب معه أولا فرض ثم الواجب وهكذا يعني المكروه قسموه إلى نوعين تنزيها وتحريما وهكذا يعني هذا عند الجميع هكذا تمام. لكن هو الأحناف هم نفسه يقولوا الأحكام التكليفي كم؟ 5. وكل الدنيا تقول أحكام التكليفي كم؟ 5. لكن عند النظر إلى تفعيله في أرض الواقع أبو حنيفة رضي الله تعالى عنه يفرق بين الفريضة والواجب. ولد الفرض هو أقوى من الواجب، أي ما ثبت بنص قطعي ودلالته قطعية وثبوته قطعي، فأبو حنيفة يقول ده فرض. وأما الواجب ما ثبت بنص غير قطعي أي ظني الدلالة، أو حتى يكون في الثبوت أو في الدلالة يكون دلالته دلالة ما قطعية وهكذا. فهذا عند التفعيل. أما عند غير التفعيل فيقول لك عندنا الواجب وعندنا المندوب وعندنا الحرام وعندنا المكروه وعندنا المباح. تمام. فأصلهم أصل الكلام الذي قلناه يرجع إلى شيئين فقط: الشريعة إما أن تأمرك وإما أن تنهاك، أليس كذلك؟ فالأمر إما أن يكون، فلذلك يقول لك الحكم التكليفي ينقسم إلى قسمين فقط لا إلى 5 أقسام كما ذكرناه: طلب الفعل وطلب الترك. أيوه. طلب الفعل هو الذي ينقسم إلى قسمين. طلب الفعل ينقسم إلى كم؟ فأنت تنظر إلى القسم الأول، إن كان طلبا جازما فيكون واجب، فإن كان غير جازم يكون مندوب. طلب الترك إن كان جازما يكون حرام، إن كان غير جازم يكون مكروه. وبين الطلب الفعلي وطلب الترك شيء في الوسط اسمه التسوية وهو المباح، ما لا يساب فاعله ولا يعاقب تاركه. فهنا عند الأصوليين الأمر في الأول
جاء مندوبا ولم يكن جازما حتى يقال هو الواجب. يعني أمره صلى الله عليه وسلم قال صلوا ركعتين قبل المغرب، هذا فعل أمر، صلوا طلب، لكن أصله لم يكن جازما، فصار من الأول هو أمر غير جازم، أي طلب غير جازم فيكون مندوبا. ثم جاء أمر ثاني بأضعف ما في الأمر الأول، أي صلوا ركعتين قبل المغرب لمن شاء. أيوة. فهو أقل من الفعل الأول، لأن الفعل الأول مندوب، صلوا ركعتين قبل المغرب خلاص هذا قوي مندوب، وإن كان هو لم يصل إلى أمر الأول أي الواجب. ثم جاء أمر ثاني صلوا ركعتين لمن شاء، فهذا ضعف فعل الأول. فعندكم الأحناف وعندنا المالكية، بالنسبة لنا الأمر الثاني نسك أمر الأول فسقط، فلا يوجد صلاة ركعتين قبل المغرب. مفهوم؟ مرة أخرى يعني وجوب كيف سقط في هذا؟ أيوة، لأن مثلا طلب إما مندوب وإما واجب، أليس كذلك؟ يعني الطلب لا يخرج من كم؟ من اثنين، إما يكون واجبا وإما يكون مندوبا. وإن كان واجبا ممكن ينزل إلى المندوب، أليس كذلك؟ نعم. لكن إن كان أصله هو المندوب هل هو يرجع يكون واجبا؟ لا، هو يسقط تحت، لأن لا شيء تحته. نعم. جميل. مفهوم؟ هذا مفهوم، هذا مفهوم. مثلا أمر الرسول صلى الله عليه وسلم بإعفاء اللحى وقص الشوارب، نعم. فهذا يعني الأحناف يقولون هذا ليس للوجوب، بل هذا يعني بعضهم يقولون هذا مندوب. نعم. أيوة، هذا معروف. نعم. هذا معروف، يعني بس هذه تتعلق بالحيئة، لكن أنتم أحناف تشددون شوية في اللحية، أليس كذلك؟ أيوة. نعم. وجزاكم الله خيرا يعني. وجوب يعني. وحتى إنسان ما عنده لحية هو عند الأحناف يرونه هو هذا مسلم ولا ليس غير مسلم. في شدة. عادات. أيوة. يعني هذا ليس يعني يقولون بعضهم الذي ليس له لحية فهو فاسق معلن، فلا تجوز الصلاة خلفه. هذا يعني يقولون. فهم مفروض ينظروا إلى أن هناك اللحية هذه خلقة، أليس كذلك؟ هي خلقة. هناك من لا لحية له أصلا، لا ينبت منه الشعر، هو ماذا سيفعل؟ هو أصله لا ينبت منه الشعر، لكن أنتم ما شاء الله باكستانيين والذين يعيشون في هذه المنطقة شعرهم طويل، لكن نحن إفريقيا شعرنا قصير. أيوة. جعد. نعم. جعد يعني गुंगरियाले बाल छोटे इनके होते हैं. فمعناه نحن كفار؟ لا أبدا. لكن أنا مرة أكون في الهند عند الديوبنديين وغيرهم، فيشاء يا محمد الخامس أنت. حتى شوف، حتى نحن وضعنا صورتك على الفيسبوك، فواحد يكتب تحت كيف هذا شيخ الحديث والمحدث وليس عنده لحية. هكذا كتب والله مرتين، فماذا نقول له؟ قل لي. فهذا كثير والله يحصل في الهند، يعني هذا كثير يحصل في الهند. ليه؟ لأنه هو يرى نفسه أن الدنيا كلها هكذا، لا بد شعر طويل. لا، نحن عندنا في افريقيا شعر قصير جدا، قلما تجد واحد شعره طويل. فانت لحيتك الى هنا ليه؟ لانك شعرك طويل، لكن انا شعري مهما لو تركته 100 سنه ما يزيد على هذا، يبقى هنا. لكن انت لو تركته شهرين هيكون كثير. ايوه، لان شعرك اصله طويل. والله. فلذلك يا مولانا الشريعه الاسلاميه واسعه. أنت لا تنظر إلى الشريعة الإسلامية كأنها موجودة في بيتكم فقط، لا يوجد في غير بيتكم. لا، कह रहे हैं कि आपने ऐसे बनाया हुआ है कि शरीयत सिर्फ आपके घर में है, आपके घर से बाहर हो ही नहीं सकती। तो मतलब ये है कि अफ्रीका के लोग वो कह रहे हैं कि उनके जो बाल हैं अगर मैं 100 साल भी छोड़े रखूं तो उन्होंने उतना ही रहना है, वो नहीं बढ़ते ज़्यादा, आप लोगों के बढ़ जाते हैं। तो इस एतबार से जो हुक्म है उसमें वुसअत मौजूद है
तो ये वो फरमा रहे हैं. لكن هذا واضح عندهم ليس موضوع وليست قضية. وهذا موجود، يعني دي اصلا القضيه هي راجعه الى الخلقه، ليست راجعه الى الشريعه. نعم. لكنه صلى الله عليه هذا وسلم معروف لديهم. لكنه صلى الله عليه وسلم اراد ان نخالف اليهود. نعم. فلما كانت اليهود تفعل كذا رسول الله خالف اليهود. الان عرفنا سر ترك اللحيه ليه؟ نعم. ان نخالف اليهود، لكن الان اليهود نفسهم يتركون اللحيه الى هنا. نعم الآن اليهود هم مثل ايوه الان اليهود يتركون اللحيه الى هنا في هذه الأيام. فلذلك القضيه هي قضيه خلقيه ترجع الى الهيئه ولا ترجع الى الشريعه. والرسول صلى الله عليه وسلم الإيفاء والإهفاء. أما هنا إذا تجد قلة من الناس، قلة قليلة نادرة ليست لديهم لحية. ولكن سيدي الذي ما شاء الله عنده شعر، فالأفضل هي أن تكون عنده لحية، يعني هو خلقية ولكنه سنة للرسول صلى الله عليه وسلم. فلماذا نترك؟ يعني إذا كنا نستطيع أن تكون عندنا لحية فهذا أفضل يعني. طبعا. ولذا تكلمنا عن الأفضلية، عن الأولويات. أيوة. هناك شيء جميل، هناك شيء أجمل، أليس كذلك؟ نعم. يعني مثلا الرسول صلى الله عليه وسلم قد أمر بعض أصحابه بحلق اللحية. قرأتم في الحديث كثير في الطبراني. موجود في الحديث أن واحد جاء إلى الرسول صلى الله عليه وسلم بلحية، والرسول صلى الله عليه وسلم قال أحلقوا، أي اذهبوا به واحلقوا له لحيته. فعرف السبب هنا ليه؟ لأن كان لحيته بالنسبة له كانت تشوه صورته. هذا الحديث أين في أي موجود كتاب؟ في الطبراني. وأكثر من 6 أحاديث سيدنا الرسول صلى الله عليه وسلم يأمر بحلق اللحية، وحديث واحد عن سيدة عائشة هي تخبر الناس بأنه صلى الله عليه وسلم أمر بحلق اللحية. لكن عرفنا الإلة ليه؟ الإلة أنها تشوه إيه؟ صورة، خلاص. ثم إننا أحاديث صحيحة متراكمة أنه صلى الله عليه وسلم كان أمر بتوفير اللحية. فهنا عرفنا أن توفير اللحية هو السنة عنده صلى الله عليه وسلم. لكن في نفس الوقت هناك من لا يكون على هذه الهيئة. مثلا عندنا المالكية في المغرب، نحن نعيش في قلب الدنيا. لما فسروا اهفوا اللحى معناه وفروه، وتأتي بمعنى استحسان، دي حتى في اللغة إنها هي تأخذ معنيين. استرسال. أيوة، إما استرسال أي توفير، وفروها تكون كثيفة كثيرة. أو إما استئسال أي الحلق. ولذلك الباجي، إمام الباجي من كبار علماء المالكية، هو في نفس الحديث هذا هو قال إنما هذا يحتمل إما الاستئسال وإما التوفير. فاختار الأحناف التوفير، واختارت المالكية إما التوفير وإما الاستئسال، لأن اللفظ يحتمل معنيين. فهنا لا إشكال في الدين وهكذا. لكن أنتم تعيشون في باكستان وأفغانستان وكذا، والحين تأولتم على ذلك حتى صار الأمر بالنسبة لكم كعادة وكطبيعة. السيد الكريم، يعني هناك أمر، هذا حضرتك قلت فيه احتمالان، ولكن النبي صلى الله عليه وآله وسلم، يعني فقط النبي صلى الله عليه وسلم كانت عنده لحية كثة كانت على يعني، فعمله صلى الله عليه وآله وسلم وعمل الخلفاء الراشدين هو أيضا لنا حجة. طبعا. سنة متابعة دائما. لا، أنا ماذا أقصد أنا؟ موضوع بدله. أنا أنظر إلى أشياء كثيرة جدا. فهمتم؟ يعني أنا معكم، اللي هي سنة، أنا لا أقول ليست سنة، افهموا كلامي. اللي هي سنة، لكن أنا أريدك أن تعرف الدين جيدا. الدين ليس عاطفية، الدين حجة. تمام. فهمتم؟ نعم. الدين ليس عاطفية، إنما هو حجة. خلاص. ونعود إلى وسيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم عربي، وتوصيفاته معروف في الشمائل. نعم.
شعره ليس آدمي قطب، إنما شعره كثيف. نعم. وسيدنا علي عربي، وسيدنا أبو بكر عربي، كل هؤلاء عرب عندهم إيه؟ لكن بلال ما عنده لحية لأنه من السودان. ايوه سيدنا بلال صح. الرسول صلى الله عليه وسلم قال له يا بلال كل اللحية، ما عنده، بلال أسلم ما عنده. إذا كان أبو بكر عنده لحية، بلال ما عنده لحية. مفهوم مفهوم مفهوم؟ مفهوم. شكرا. لذلك المطلوب هنا أن تقول كل قول الرسول صلى الله عليه وسلم من أعطاه الله الشعر فليكرمه. فتكريم الشعر هو توفيره إن كان لك أن توفر، لأن هذا هيئة جميلة. كل من رعاك باللحية يحترمك أكثر، لأن الهيئة إنسان يكون جميل، وخاصة إذا كان اللحية جميل هو يسريه، بمجرد أن تراه هذا رجل ما شاء الله. حتى إننا في أفريقيا حتى صاحب اللحية ما ممكن يكون كذاب عندنا، بمجرد أن نراك بلحية هذا رجل صادق. لأن هنا بالنسبة لنا أن نرى اللحية شيء جميل يعني، لأن ما ليس موجود عندنا. لكن لو رأينا رجل عنده لحية كثيرة نحن نفرح بذلك. الحمد لله. نكرمه. لذلك صلى الله عليه وسلم قال من أعطاه الله الشعر ومن أكرمه الله بالشعر فليكرمه. وتكريمه هو توفيره. لأن الكلام الآن مفهوم يعني. لكن عند الباجي، لأن رجل من كبار العلماء من الأندلسيين، نعم، وهو يقول لك يحتمل إما الاستئصال وإما التوفير. صحيح. لأن اللغة العربية واسعة. خلاص إذا كان هناك احتمال فأراد بالاحتمال معناه الاستئصال، وهو يريد أن يقول للإفريقيين أنتم كمسلمين في الإفريقية ما عندكم لحية، وهذا اللفظ كمان يحتملكم أنتم. وأما أنتم يا أهل باكستان ويا أهل الهند ويا عرب عندكم شعر طويل، وفروا لحيتكم. ما شاء الله في الأمر وسع يعني. أيوه في الأمر وسع الحمد لله. الكلام مفهوم ولا لسه؟ بارك الله فيك. بارك الله فيكم. وهكذا. فلذلك هذا الحديث يعني في خشية أن يحسبها الناس سنة. وبه إليه بسند متقرر إلى الإمام الحافظ أبي بكر الإسماعيلي في صحيحه قال أخبرنا الحسن بن سفيان قال حدثنا حبان بن موسى عن ابن المبارك قال أخبرنا يونس عن الزهري وبه إليه جابر بن محمد الفريابي قال حدثنا مزاحم بن سعيد. ومزاحم هذا تجد في النسخة أحيانا بدل ما من يكتبوا مزاحم يكتبون مراجم، لكن حقيقة هو مزاحم وليس مراجم. قال أخبرنا عبد الله بن المبارك قال أخبرنا يونس به إليه القاسم بن زكريا قال حدثنا عمرو بن منصور قال حدثنا علي بن حسين قال حدثنا ابن المبارك يونس بن الزهري قال أخبرني عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود بن عباس رضي الله عنهما قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود البشر وأجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبرائيل وكان جبرائيل يلقاه في كل ليلة من رمضان فيدارسه القرآن. قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود بالخير من الريح المرسلة. يعني كان رسول الله يعطي عطاء، يعطي عطاء من لا يخشى الفقر صلى الله عليه وسلم يا رسول الله. سبحان الله. أما أنه فيدارسه القرآن أي في كل ليلة كان جبريل ينزل فيدارس سيدنا الرسول صلى الله عليه وسلم القرآن، أي من أول القرآن إلى آخره بالترتيب الذي ترونه الآن في المصحف، أي من البقرة إلى الناس. أيوة. كل آية موجودة في كذا. الآية يعني كما ترونه الآن في المصحف كامل بترتيب الآيات، بترتيب السور، بترتيب الأحزاب، بترتيب الحزب، من إن كان من تحت سبح، أما قل أوهي، تبارك الذي بيده الملك، يسبح لله، قد سمع الله، الرحمن، قال فما، لقد رضي الله، حميد، الأحقاف. قال أولو جئتكم إليه يرد ويا قوم ما لي فنزله فنبذناه وما أنزلنا إلى آخرها. قل من يرزقكم ثم ماذا ومن يقنط ثم ومن يسلم ثم ولا تجادل، بنفس الترتيب هكذا. يعني القرآن كما تراه الآن بنفس الترتيب، الآية في مكانها والسورة في مكانها. كان سنة جبريل يدارس سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم القرآن بنفسه، لأن القرآن كان ينزل على رسول الله صلى الله عليه وسلم متفرقا عليه السلام كذلك، ثم يأمر أصحابه هذه الآية اجعلوها في سورة فلاني عند بعد آية كذا تحت آية كذا. لكن هو صلى الله عليه وسلم في رمضان
سيدنا جبريل يأتي ويدارسه القرآن بنفس الترتيب الذي كان رسول الله يأمر أصحابه أن يجعلوا هذه الآيات في أماكنها. هذا الكلام واضح، وهو بمعنى فيدارسه القرآن. قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود بالخير من الريح المرسل. وبه لم يزل تقلد الإمام الحجة أبي بكر بن السني به إليه في كتاب عمل اليوم والليلة في باب حفظ اللسان واشتغاله بذكر الله تعالى، وهو أوله. به إليه حدثنا أبو خليفة قال أخبرنا مسدد قال أخبرنا حماد بن زيد عن أبي السحباء سعيد بن جبير عن أبي سعيد الخدري أظنه رفعه قال، أي أظنه رفعه إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أصبح ابن آدم فإن الأعداء تفكر اللسان. هنا هكذا تفكر، لكن حقيقة تكفر اللسان وليس تفكر، لأن هنا لا يوجد معنى. تفكر اللسان في إيه؟ تكفر اللسان أي تخضع اللسان، تجعله يكون خادعا. هو دي معنى تكفر وليس تفكر. تفكر إنما هي هذه المشكلة ليس مشكلة الرواية، هي مشكلة النسخة، نسخة النسخ. الذي يكتب هو الذي أخطأ في هذا. ليس هنالك رواية بهذا اللفظ. تكفر هي الرواية الحقيقية وليس تفكر اللسان. وتقول اتق الله فينا فإن استقمت استقمنا وإن اعوججت اعوججنا أو اعوججنا، إما بالخسر على الواو وإما بالفتح عليه. وبه إليه محمد بن عبيد الله بن الفتح قال حدثنا محمود بن خالد قال حدثنا الوليد بن مسلم عن ابن ثوبان عن أبيه عن مقبول عن جبير بن نفير عن مالك بن يخامر عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: آخر كلمة فارقت عليها رسول الله صلى الله عليه وسلم قلت: يا رسول الله أخبرني بأحب الأعمال إلى الله عز وجل. قال: أن تموت ولسانك رطب من ذكر الله عز وجل. وبه إليه قال الحافظ إلى الحافظ الشيخ محمد بن سليمان في كتابه جمع الفواعد من جامع الأصول ومجمع الزواعد. وبه إليه المشتمل على صحيح البخاري ومسلم والترمذي والنسائي وابن ماجه والموطأ ومسند الدارمي وأبي داود ومسند الإمام أحمد ومسند أبي يعلى الموصلي ومسند البزار ومعاجم الطبراني الثلاث الكبير والأوسط والصغير. وأول حديث فيه بعد الترجمة لكتاب الإيمان فضل الإيمان عن عبادة بن الصامت قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من شهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله وأن عيسى عبد الله ورسوله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه والجنة حق والنار حق أدخله الله الجنة على ما كان من العمل. وفي رواية أي على ما كان من العمل، يعني حتى لو أتى بأعمال سيئة إن لم تكن هذه الأعمال تفسد له أعماله الصالحة. يعني بمجرد أن المطلوب الأول للمسلم حصول الإيمان، وأما ما يفعله من الذنوب فإن شاء الله سبحانه وتعالى الاستغفار تكفره، وأعمال الصالحة تكفر أعمال السيئة، وهكذا. اللهم إلا عند الخوارج، والخوارج يقولون إن السيئات الخبائر تخرج الإنسان من الملة والعياذ بالله. فعند أهل السنة فهي لا تخرج المسلم من الملة، فإنما تكون هي على حساباته. وفي رواية أدخله الله تعالى من أبواب الجنة 8 أيها شاء للشيخين، أي لرواية الشيخين البخاري ومسلم. وللترمذي: من شهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله حرم الله عليه النار، لكن تلقيته إجازة وسماعا. فهنا محمد سعيد سنبل يحدث عن نفسه، قال: هذا الكتاب وهو جمع الفواعد من جامع الأصول ومجمع الزواعد الذي اشتمل على كتب السنة. هذا الكتاب بالذات لواحد اسمه الشيخ محمد سليمان، فأنا تلقيته أي تلقيت هذا الكتاب إجازة وسماء من سيدي السيد عمر بن أحمد بن عقيل السقاف، يعني من أهل اليمن من أهل حضرموت، ولكنه كان بالمدينة المنورة. فأنا تلقيت هذا الكتاب اللي هو جمع الفوائد من جامع الأصول ومجمع الزوائد، أنا تلقيته بسند متصل عن شيخي السيد عمر بن أحمد بن عقيل السقاف. فهمتم؟
لأن الأحاديث التي ذكرناها كلها في الأوائل إنما هو تلقاه بسنده عن أحمد النخلي، يعني هو محمد سعيد سنبل يروي كل الأحاديث التي ذكرناها في هذا الكتاب عن شيخه أحمد النخلي، ولكن هذا كتاب فقط، كتاب واحد، هذا الحديث الأخير هو لم يتلقاه منه، هو تلقاه عن شيخه من؟ عمر بن أحمد. أيوة، لأن الكلام واضح، يعني كل ما فيه تلقاه على شيخ آخر هو شيخ أحمد النخلي. أما هذا الحديث الأخير بالنسبة لهذا الكتاب هو تلقاه عن شيخه اسمه سيد عمر بن أحمد بن عقيل. نعم. وهذا شريف، وهذا من أهل البيت النبي صلى الله عليه وسلم، هو من آل بعلوي، يعني أهل حضرموت، من اليمن، من أهل اليمن. نعم. وهو كان في المدينة من أعظم المحدثين. مرتدى الزبيدي هذا شيخ مرتدى الزبيدي، هذا شيخ من؟ مرتضى الزبيدي. لذلك مرتدى الزبيدي في ألفية، عنده ألفية في السند يذكر مشايخه، ولما ذكره قال: ومنهم شيخ الحديث الأمجد حامل رايات الفخار الأوحد، أسند من لقيت بالحجاز حقيقة ما فوت بالمجاز، أوفرهم للواردين مددا نجم المعالي عمر بن أحمد. هو الزبيدي ذكره عمر بن أحمد، أوفرهم للواردين مددا نجم المعالي عمر بن أحمد، فهو أسند من لقيت بالحجاز حقيقة ما فوت بالمجاز. وهكذا هو ذكر شيخه هذا، وهو عن شيخه عبد الله بن سالم البصري، وعبد الله بن سالم البصري هو جده من جهة الأم، يعني عبد الله بن سالم البصري هذا هو جد عمر بن أحمد بن عقيل السقاف، لكن من جهة أمه وليس من جهة أبيه. عن مؤلفه أي الشيخ محمد بن سليمان هذا إلى أصحاب الأصول إلى النبي صلى الله عليه وسلم والحمد لله أولا وآخرا. قوله إلى أصحاب الأصول أي إلى أصحاب الكتب، أي من البخاري ومسلم والترمذي والنسائي وابن ماجه والموطأ ومسند الدارمي وأبي داود ومسند الإمام أحمد ومسند أبيان الموصلي ومسند البزار ومعالم الطبراني الثلاثة. إلى أصحاب الأصول إلى النبي صلى الله عليه وسلم والحمد لله أولا وآخرا ظاهرا وباطنا، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. وبارك الله فيكم. والإجازة لهذا جزاكم الله كل خير. بارك الله نطلب فيكم سيد هذا المجلس المبارك في مجلس حديثي. قرأنا هذا الكتاب الأوائل بسندنا المتصل عن شيخنا محمد، عن شيخنا الشريف إبراهيم صالح الحسيني متاه الله بالصحة والعافية، وهو يروي هذا الكتاب عن شيخه الإمام محدث الدنيا على الإطلاق هو محمد ياسين بن عيسى الفاداني بمكة المكرمة، وهو عن شيخه أيدروس بن سالم البار وهو من آل حضرموت من آل بعلوي كذلك، وهو يروي عن شيخه الحبيب محمد بن الحسين وهو عن والده حسين بن محمد الحبشي وهم كذلك من أهل بعلوي من آل بعلوي من أهل حضرموت، وهو يرويه عن الإمام الحافظ الكبير المحدث وهو عمر بن عبد الكريم العطار، وعبد الكريم العطار رضي الله تعالى عنه يرويه عن شيخه محمد طاهر بن محمد سعيد سنبل، وهو عن والده محمد سعيد سنبل بما قرأناه من أحاديثه إلى أصولها وإلى النبي صلى الله عليه وسلم. وقد أعجزنا كل من حضر وسمع من أول الكتاب إلى آخره، فبارك الله فيكم، بارك الله فيكم، نفع الله بكم إن شاء الله. قولوا قبلنا على الإجازة. بارك الله فيكم. بارك الله فيكم، جزاكم الله خير. شكرا. الحمد لله. بارك الله فيك. اليوم نقف إلى هذا؟ يمكن. نعم، بس فقط في سؤال، يعني سؤال؟ أيوة ممكن. يعني الإمام البخاري رحمه الله تعالى في صحيحه كل أحاديثه كما يقول هو بنفسه الصحيحة، ولكن بعض الناس ينتقدوه على يعني انتقدوا على السند، وبعضهم انتقدوا على المتن. مثلا بعض الأحاديث المنتقدة في صحيح البخاري ما رأيك فيه؟ مثلا في حديث بأن النبي صلى الله عليه وسلم كان
يعني في بداية الوحي عندما انقطع الوحي فكان يريد أن يلقي نفسه من الجبل، هكذا في ألفاظ يعني، أو كما قال. وأيضا في رواية الجونية الامرأة، وأيضا في رواية وهي رواية رجم القرود مثلا. هذه الرواية بعضهم انتقدوا شديدا الإمام البخاري فيه، وقالوا يعني هذا لا ينبغي أن يكون في البخاري وهذا ليس صحيحا. فما رأيك عن هذه الانتقادات اللاذعة التي وجهت إلى الإمام البخاري، وكيف نحن نرد على المعترضين، وما يعني ينبغي أن يكون الأسلوب في الرد؟ نعم. فالأحاديث هذه تجد البخاري يرويها من غير سند يعني. هذا الأحاديث التي ذكرها الدكتور إنما هي من التعليقات، المعلقات يعني، إن صح التعبير. يعني مؤلق هو أحاديث التي يقول فيه البخاري قال فلان، أي من غير أن يجعل سنده قال حدثنا قال حدثنا وهكذا. فالبخاري إذا روي هذا المؤلقات، فالعلماء يقولون، علماء الأصول، علماء أصول الحديث يقولون ما أخرجه البخاري مؤلقا فهو صحيح إلى ما علقه البخاري عليه. أما بعد من علق البخاري فالبخاري ليس مسؤولا عن هذا. يعني البخاري قال الزهري ثم ذكر الحديث الانتهاء، فخلاص فالبخاري ما قال الزهري من بخاري إلى الزهري أن الزهري قال هذا القول صحيح، لكن من قول الزهري إلى ما هذا البخاري ليس مسؤولا عن هذا الكلام. لا الكلام مفهوم. واحد. والشيء الثاني أحاديث التي في البخاري التي تجدها عند بعض علمائنا قد انتقدوا إما متونها وإما سندها. الأول من بدأ بذلك هو الإمام دارقطني وغير هؤلاء الذين جاءوا بعدهم. فهناك عند المحدثين شيء يسمونه نظرية الانتقاء. فدي عند المحدثين شيء اسمه نظرية الانتقاء، وهذا موجود عند مسلم وعند البخاري. يعني مثالا في صحيح البخاري هناك أحاديث بخاري يرويها عن الضعفاء، هذا معروف. ابن أبي أويس مثلا، ابن أبي أويس ضعيف، الإمام أحمد كان يقول له هذا الرجل يسرق الحديث، يعني ليس ضعيف فقط إنما يسرق حديث، حتى هو كان يسرق الحديث. ومع ذلك البخاري أخرج له أخرج حديثه في صحيحه. لماذا البخاري يفعل ذلك؟ هناك شيء اسمه نظرية الانتقاء. ما معنى نظرية الانتقاء؟ أي البخاري أو مسلم يخرج حديثا عن الضعيف ثم يجعله في كتابه الصحيح ثم لا يقول شيئا، ثم إنك لو راجعت هذا الحديث ترى الضعيف تقول له هذا حديث ضعيف لأنه أخرجه عن فلان، لكن لو صبرت وتتبعت كتب الحديث لرأيت أن هذا الضعيف لم ينفرد بهذه الرواية، أي هناك رجل ثقة رواه، لكن البخاري اكتفى برواية الضعيف لأنه يعرف أن للحديث متابعة طريق أخرى صحيح. لا الكلام هذا مفهوم؟ كلام مفهوم هذا؟ نعم. في رجل ضعيف هو أخرج الحديث، البخاري روى عنه وهو ضعيف، والبخاري يعرف أنه ضعيف لكن أخرج حديثا عنه. ليه؟ لأنه يعلم أن هذا الضعيف لم ينفرد بهذا الحديث. نعم، هناك في يعني روايات أخرى، هناك رواية أخرى بنفس المعنى عند رجل ثقة، ولكن البخاري اكتفى بروايته لأسباب. أحيانا إما لم يكن له رواية هذا الثقة إلا رواية هذا الضعيف فيخرجها رغم أنفه، وأحيانا نعم له رواية لكن إن روى برواية الثقة السند يكون عالي، يكون نازل، يكون نازل، فيختار البخاري السند العالي بدلا عن السند النازل. يعني سند النازل هو سند الطويل، السند العالي هو السند القصير. فروايته عن الضعيف هذا إن رواه يكون سند عالي،
وإن روى عن الثقة هذا فسند مفهوم. يكون نازل. أي لكن نعم. الحديث كله شيء واحد. خلاص إذا كان الحديث كله شيء فيخرجه عن من؟ فيخرجه عن الضعيف. فقد روى لعلو سنده لوجود الشاهد والمتابع مثلا. لوجود الشاهد والمتابع، ده هو الحقيقة. نعم. ولذلك هذا يسمى نظرية الانتخاب. كل حديث انتقد فيه الإمام البخاري غير الحديث الذي ذكره الدكتور يعني من المؤلقات وهكذا، فدي حكمها حكم العلماء بينوا أحكامها أن البخاري في تعليقاته ولا يحسب هذه عليه. لذلك هو نفسه أخرجها تعليقا. وأما التي تحاسب البخاري عليها الأحاديث التي اتصل سندها، حدثنا فلان قال حدثنا فلان قال حدثنا وهكذا. وهذه الأحاديث التي يرويها البخاري إن وجدت أنه ضعيف فلا تحكم عليها بالضعف، فعليك أن تصبر قليلا حتى تبحث، وإن بحثت لتجد هنالك طرق غير هذه الطريقة. جميل جميل. هذا الكلام واضح. واضح. कोई सवाल अगर मजीद करना चाहें किसी भी तरह अपने मौजू का तो कर सकते हैं। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। अवलन अशकुरुका मिन साइर ज़ुमलाई बारकल्लाहु मिन फीक। असातिज़ती अल-किराम बारकल्लाहु फीक। अला तदरीसी हाज़ा किताब बारकल्लाहु फीक। या शेख नदू लक ज़ादकल्लाहु इल्मन बारकल्लाहु फीक व अंत कदालिक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वबाद या शेख سؤال عظيم هو سؤال يسألنا المنكرون في الحديث. نعم. ونحن على علم تام الحمد لله. نحن نقول أن قول رسول الله صلى الله عليه وسلم أن سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم حجة لنا. نعم. ولكن سؤال عن المنكرين في الحديث. نعم. أن في القرآن تاسيم تلك آيات الكتاب المبين. نعم. نعم. فهذا الكتاب كتاب مبين. نعم. ذكر كل شيء فيه. نعم. رطبا أو يابسا. نعم. ظهر كل شيء، فلما نقول أن حجية رسول الله صلى الله عليه وسلم ضرورة لنا ونحن نحتاج إليه. نعم. إن قلت أن أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم تشرف أقوال القرآن آيات القرآن، فما معنى كتاب المبين؟ نعم. بارك الله فيك، حياك الله حياك الله، بارك الله فيك. فسؤاله عظيم كما قال هو بنفسه. جيد. فالمنكرون للسنة دائما يقولون هذا الكلام ويتفلسفون بهذه الفلسفة. فلكن أول شيء أنت تقول لهم هل يؤقل أنزل الله القرآن على من؟ على رسوله، أليس كذلك؟ وإذا كان القرآن منزل على رسول الله صلى الله عليه وسلم وليس لهذا الرسول أن يتكلم بكلام في فهمه للقرآن، إذا تكلمت بأي كلام تأتي بفهمك فيه، أليس كذلك؟ يعني ما من كلام إلا ويحتاج إلى كلام. حتى في البيت أحيانا تكلم أخاك في البيت تقول له يا فلان افعل كذا وهو لا يفهم، يقول ماذا أفعل؟ يقول افعل كذا، حتى لو كان الكلام مبينا واضحا. إن كانت مبين لك ليس مبينا لغيرك. القرآن مبين إنما هو للعرب. العرب ليسوا العرب في يومنا هذا. قرآن مبين أنزله الله مبينا في المكان الذي فيه هؤلاء العرب أوتوا من جليل الكلام وعظيم الكلام. لذلك لا تجد عربيا من عرب الجاهلية الذي وجد القرآن أنكر حرفا في القرآن، لأنه لو أنكر حرفا ضحك عليه. أنا لا أتحدث عن العرب في يومنا هذا، أنا أتحدث عن العرب الذين أدركوا نزول القرآن. العرب الذين أدركوا نزول القرآن والقرآن بالنسبة لهم مبين. لكن أما أنت في باكستان تحتاج من يشرح لك القرآن. أنا من نيجيريا أحتاج من يشرح لي القرآن. حتى العرب كل مكان يحتاج من يشرح له اليوم. أيوة، فهمتم كلامي؟ فلذلك الرسول صلى الله عليه وسلم هو أول من قام بشرح القرآن بنفسه.
माशाअल्लाह। والدين له وهو رسول للعالمين جميعا وقام بشرح دينه لنفسه. ثم يأتي واحد يقول لا أنتم لا تقولوا قال رسول الله بس قل قال الله بس. هذا ليس معقول أصلا، حقيقة ليس معقولا. فالرسول هو الذي تولى بيان الشريعة بنفسه، فإذا هو تولى بيان الشريعة فنحن نأخذ منه بيانه. والقرآن فيه كل شيء إجمالا، ونأخذ تفصيل هذا كل شيء منه صلى الله عليه وسلم. القرآن فيه كل شيء لكن إيه؟ إجمالا مجملا. أما تفاصيل هذه الأشياء نأخذها منه صلى الله عليه وسلم، وما فهمنا منه صلى الله عليه وسلم نأخذه، وما لم نفهمه منه نسأل العلماء الذين هم أدرى به منا. فالذي يأخذ بفهم أبي حنيفة يقال له أحناف، الذي يأخذ بفهم إمام مالك يقال له مالكي، الذي يأخذ بفهم أحمد بن حنبل يقال له حنبلي، والذي يأخذ بفهم إمام الشافعي يقال له هذا شافعي. أليس كذلك؟ وإلى يومنا هذا نحن بحاجة إلى من يشرح لنا هذا الدين، ومن يشرح لنا هذا القرآن، ومن يشرح لنا هذا الحديث إلى يومنا هذا، لأن الكلام واضح. فلذلك هذا كل كلام ليست معقولة واحد يقول لك نكتفي بقراءة الحديث فقط، بقراءة القرآن. لا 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 لا، هذا ليس كلام، ليس يعني هو كأنه يريد أن يؤطل نصف الدين. لا، حجية السنة قائمة ومعمول بها ولا بد منها، لأنك بدون السنة لا تقدر أن تفهم هذا الدين. من هو صاحب السؤال؟ أنت اسأل بنفسك. في كل يعني كم عدد الأحاديث الله؟ والله هذا لا يقدر أحد أن يعرف ذلك. لأنه حتى الصحابة أحيانا يدركهم حديث يقول والله لا أدري هذا حديث. فأحيانا لا يعرفون، فيذهب الصحابي يفعل شيء ويأتي ويسأل لا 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 تفعل. قال ليه؟ يقول الرسول صلى الله عليه وسلم نهى عن ذلك ويمتنع. वो ये फरमा रहे हैं कि हम यकीनी तौर पे हदीस की कोई तादाद मुकर्रर नहीं कर सकते कि जनाब इतनी है और इतनी नहीं है, क्योंकि सहाबा किराम के दौर में भी ऐसा होता था कि कोई काम करने लगता और दूसरा कहता ऐसा ना करो, हुजूर ने मना किया, वो कहता मुझे तो नहीं पता कि मना किया। तो कुछ अहादीस ऐसी हैं जिनमें एक सहाबी को पता था और दूसरे को नहीं पता, तो जैसे जो कोई हुजूर से मिलते रहे तो वो फिर सिहाह। أيوة، هذا هو السؤال. هذا هو السؤال. أيوة، لا تقولوا كم عدد الأحاديث روي عنه صلى الله عليه وسلم، لكن ممكن تقول الحديث تم تدوينه الآن في الكتب. أيوة. الأحاديث اللي تم تدوينه الآن في الكتب هي فوق 80,000 حديث بالمكررات، أي بطرقها المختلفة. 80,000 فوق 80,000 فوق 80,000 حديث بطرقها المختلفة. 80,000 से ज़्यादा. تفهم؟ فوق 80,000. أنا أعمل لك كده بالشوية شوية ما معنى شوية قليلا يسيرا. قام العلماء بجمعها، ومنها الضعيف ومنها الموضوع ومنها الصحيح. والموضوعات عددها 14,000 حديث موضوع. 14,000 हदीसें तकरीबन जो हैं मौजू का क्या मतलब? मन गढ़त. ولكنها الموجودة الآن التي في كتبنا في يومنا هذا، لأن بعد الموضوعات تم تحريق الكتب وغير ذلك، ولكن ما وجد في يومنا هذا أن الموضوعات لا تتجاوز 530 حديث. من 530 الموضوعات. حضرتك قلت 14,000 موضوعات و500 كيف؟ لا، الآن 530 حديث هي الآن موجودة في كتبنا، يقال هي موضوعة. الكتب 14,000 ضاعت، بعضها لم يترك الناس في روايتها أصلا، لأن بعضهم لما ذكروها قتلوا عند أيام هارون الرشيد، الذين يختلقون الكذب على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الموضوعات الموجودة الآن هي أكثر من 500 تقريبا. 530. कह रहे हैं कि असल में 14,000 मौजू हदीसें थीं जो पाई गईं, लेकिन वो भी फिर कुछ किताबें ज़ाया हो गईं, कुछ वो जो थीं
अब उनमें से इस वक्त जो मौजूद हैं वो 570 570 530 30 530 जी هذا واحد. ثم بدأ العلماء يبحثون عن عدد الأحاديث ولكن الصحيحة. سيدي معذرة تذكرة الموضوعات لابن طاهر الفتني وأيضا الموضوعات الكبير لابن الجوزي وغيرها المقاصد الحسنة في الأحاديث المشتهرة كل هذا فقط 530 في تجد 2000 في تجد 1500 لكن بالأمس تكلمنا معكم يا دكتور أن تلكم الكتب فيها الموضوع فيها المناكير وفيها الضعيف وليس كلها موضوع يعني الموضوع ما تم اللي هو الكذب أصلا लेकिन हम अजालू फी कुतुबिहिम मैंने उनसे ये पूछा कि आपने तो 530 में इसको मासूर कर दिया है हालांकि इब्न जौजी की अल-मौज़ूआतुल कबीर है तज़किरतुल मौज़ूआत है अल-मक़ासिदुल हसना है और भी बहुत सारी किताबें हैं तो उनकी तादाद तो ज़्यादा वो कहते हैं वो 2200 बनती है लेकिन उस पर फिर उलमा ने कलाम किया है कि जिसको मौजू कहा है ज़रूरी नहीं है कि वो मौजू हो भी सही क्योंकि इब्न जौजी ने मौज़ूआत के अंदर तसाहुल किया है यानी जो मौजू नहीं थी ज़ईफ़ थी उसे भी मौजू बना दिया तो लिहाजा एक्चुअल जिस अदद तक वो पहुंचे हैं वो कितना है 530 मफ़हूम يعني خلاص ما انتهيت कहते हैं अभी बात खत्म नहीं हुई قام ابن حجر ببيان الشافي في عدد الأحاديث الصحيحة الموجودة وذكر بأنها تصل إلى 60,000 حديث تصل إلى كم؟ ابن حجر ابن حجر ने फरमाया कि 60,000 है في كتاب الأجوبة ذكر 60,000 كم حديث صحيحة خلاص وعندنا 10,000 حديث ضعيفة 10,000 ضعيف من منكر من مضطرب من حد يعني كل ما يدخل في الضعف إلى حد 10,000 حديث والآن عندنا 60,000 حديث كلها صحيحة لكن 60,000 حديث هذه ما معناه أنت ستجد 60,000 لا هذا بالمكررات وبكثرة طرقها لأنك لو حذفت المكررات وحذفت الطرق وكذا ممكن تكون أقل من 5,000 حديث فهمت كلامي؟ ممكن تكون أقل من كم 5,000 حديث ولكن يا سيدي في رأيي يعني حصر عدد الأحاديث في أي عدد هذا أظن يعني قول لا طائل له لماذا؟ لأن هناك كتب ومرويات وكثير من العدد يعني كتب الأحاديث أيضا ليست قليلة هناك كثيرة أيوة. جدا لكن الذين حصروها هم مروا بتلكم الكتب لأن من القرن الرابع سنة 450 لا يوجد حديث في الدنيا جديد لا أنا أعرف ولكن سيدي مسند إمام أحمد بن حنبل فقط فيها تقريبا 40,000 لكن 50,000 نفسه 50,000 لكن الآن لا تجد هذا لكن كله بمكررات يعني البخاري مش كبير بخاري كبير ولا ليس كبير كم حديث في البخاري 7,000 تقريبا لو حذفت المكررات يبقى كم 4 أقل من 4 أقل 3,000 والنصف في جامع الأصول التسعة يعني 1,600 أحاديث أيوة بغير تكرار بغير مكرر جامع الأصول التسعة جامع الأصول التسعة 9,000 و 1,600 فقط يا حبيبي 9,000 يعني 1,600 فقط فدي 1,600 يعني دي قليل يا دكتور هذا لكن في حذف المقرر نفسه في حذف المقرر هو المشكلة لا أنا أقول لك الأحاديث إذا حذف فيها المقرر يبقى لك حاجة بسيطة جدا وليس كثير أيوة 16,000 هو يقول ليس 1000 16,000 هو قال كم؟ هو قال أولا 1600 كان غير واضحا في كلامه ما فهمت في كتاب جامع الأصول التسعة يقول فيه 16,000 حديث من غير مكررات لا هذا ليس صحيح هذا مع المقررات إما بالمعنى وأحيانا إما باللبس
فهمت؟ إما انظر مرة بالمعنى أخرى. إما بالمعنى وإما بالإيه؟ وإما باللفظ، لكن الناس يقول لك من غير مكررات، لما يقرأ يجد المكرر موجود. فهمت كلام؟ فهمت لا كلام؟ يرد المكررات. أه؟ لا يرد المكررات. هو يقول لك ذلك وأنت رأيت ذلك، وأنا أتي لك بالمثال. من هو جامع الكتاب؟ أي شركة أو مثلا؟ هو ينزل في التلفون. أيوة. مبلغ علمه المحمول. خلاص قبل ما ينتهي. هذا آخر الكتاب. خلاص تمام. أول ما نظرت إلى هنا أنت جئت بالحديث المكرر، يوشك يوشك، أليس هذا مكرر؟ فهمت ما معنى المكرر؟ هو يقول لك هذا الحديث يعني يذكر حديث المكرر لغير أجل. ايوه انا فهمت انا فهمت هو يقول لك لا يجوز المكرر. هو ما معنى هو في فهمه المكرر هو ان يكون اتفاق اللفظ حتى لو معنى كانت واحده. فهمت كلامي؟ دي هو المشكله، يعني ما المشكله في يومنا هذا في التفريق ما هو المكرر اصلا. حديث انما الاعمال بالنيات بخاري ذكره كم مره في صحيحه؟ مثلا 6 أو 7 مرات، أليس كذلك؟ وكل مرة يذكره بلفظ مختلف. هل هذا يسمى مكرر أو لا يسمى مكرر؟ هذا مكرر. لكن معنى عدم المكرر أن تأتي بحديث يحمل لفظا ومعنى واحدا، وكل من يحمل نفس اللفظ ونفس المعنى لا تذكره إلا هو فقط. يعني قصد الشيخ إذا كان غير مكرر لفظا فممكن مكرر معنى. مكرر معنى، هذا هو. أيوة. فالحديث إذا حذفت هذا المعنى هذا المكرر تجده قليل جدا، لكن بما قلناه تجده كثير. هذا لعل الكلام مفهوم. اليوم سيدي نكتفي بهذا القدر لأن سيدنا الشيخ يأتي الآن للدراسة، وأيضا نريد أن نبدأ 40 من الصباح. تمام. في يومين يعني. تمام. صباح يعني صباحا يوم الأربعاء ويوم الخميس نكمل 40 النووية. يعني 40 النووية 40 حديث 20 و20 في يومين نكمل كما يعني بإذن الله تعالى إن شاء الله إن شاء الله. بارك الله فيكم جزاكم الله। आज आप सबको मुबारक हो जी। अल-अवाइल सुम्बुलिया की शेख ने आपको इजाज़त अता फरमाई और आप इस मुबारक मजलिस में शरीक हुए और 42 कुतुब अहदीस में से हर किताब की पहली हदीस आपने शेख की ज़ुबान से सुनी और फिर उन्होंने 8 वास्तों के साथ उसको शेख मोहम्मद सईद सुम्बुल रहमतुल्लाह ताला अलैह तक अपनी सनद को बयान किया। फिर शेख सईद सुम्बुल से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पूरी सनद उनकी किताब में मौजूद है। तो गोया आज की इस मजलिस में शेख फजीलतुल शेख मोहम्मद अल खामिस सुलेमान हफिज़हुल्लाह ताला इनसे लेकर रसूल कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक आपकी सनद मुत्तसिल हो गई। तो ये अल्हम्दुलिल्लाह सनद की बरकत हम सब को हासिल हुई है और इसमें हम भी आपके क्लास फेलो हो गए, यानी इनसे पढ़ने में। और ये हमारे लिए सादत है सब के लिए कि हम सब ने मिल के हदीस पाक की ये किताब जो है वो इनके पास मुकम्मल की है। कभी ऐसे होता है कि इंसान को नहीं पता होता कि वो कितनी बड़ी सादत हासिल कर रहा है और उसके लाशऊर में वो बरकत उतर जाती है जो ज़माने में किसी वक्त ज़रूर ज़ाहिर होती, वो उसमें ज़ाहिर हो या उसकी नस्लों में ज़ाहिर हो। ये मजालिस हदीस की बरक़ात जो हैं ये हम नहीं समझ सकते। आज हम जब आए तो अक्सर तलबा जो हैं वो गैर हाजिर थे, फिर वो आए और ऐसे ना करें 3-4 दिन शेख के रह गए हैं, तो आप इसमें अपने शौक़ को कम ना करें कि बोला उस्ताद जी तशरीफ़ ले आए हैं तो अब यहाँ इसी पे हम इक्तिफ़ा करेंगे। कल आप को भेज देंगे ये अल-40 नवविया ग्रुप में, सब उसकी तैयारी करके आएँ और कल 40 नवविया 2 दिनों में इंशाल्लाह मुकम्मल करेंगे। अस्सलाम।